اليوم عندنا مصطلحات عراقية ماكو عراقي ما يعرفها، ناخذ جزء بسيط منها. دولكة، اكو ناس يصيحوا لها سراحية، بس هي بالفصيح اسمها ماعون. الصحن هو اسمه صحن، بس مو صحن مال تلفزيون. المهم ماشي عليه. خاشوقة، هي مو اسمه خاشوقة، ملعقة. طاسة، هي بالعراقي اسمها طاسة، بس بالفصيح ما اعرف، ماشي جديد. تشفشير، هو التشفشير نفسه بالفصيح او چمچة. جل، لا والله صحيح مكتوب بالانجليزي جل، ما عندكم حجة. glass، طبعا هو هذا حياتنا، بس راح احشه لان الكثير من الناس يصيحوا له glass، ما يصيحوا له قدح. طاوة، هي اسمها بالفصيح مقلاة. جداحة، مين اجى اسم جداحة. اسم جدرية، وش جدرية، وش جدرية، هو اسمه قدر. قدر، انتبهوا وياي، قدر، قدر لا تفك بيت. وشكرا لمتابعتكم ومع السلامة.